الوغ بنات دابا انا كنفطر من بعد غادي نمشي ندير دويره ليها. كاين اليوم السوق تيكون الاربعاء والسبت، غندي نديكم معايا شويه. المهم الا قدرت نصور واحد شويه غنديكم معايا. هنايا عزيز عليا هاد الزنقه هادي وهاد الدار هادي الفوق يمكن هاد البالكون كبير الفوق 4 ايطاج كنت ساكنه. هذا هو الباب. داكشي علاش نجي هنايا ديما نفطر تعجبني. غنضرب معكم نضرب واحد الدويره خفيفه ونتغدى ومن بعد نوريكم شنو تغديت. دابا ساليت من هاد الساحه الاولى هادي، دابا غنمشيو للساحه الثانيه. هي هادي الساحه الثانيه، كاينه الثالثه وكاينه الرابعه وكاينه الخامسه. يعني السوق كبير بزاف. خليكم معايا. باقي هذا السوق اللي حتى هو فيه غير الحوايج فقط. وهذا السوق هذا حتى هو فيه الحوايج، فيه كل شيء. المهم فيه كل شيء. حنا عاوتاني غادي نضربوا فيه دويره. هادشي اللي ما تيبغيش انني نصور، المهم غادي نحاول نشوف كيفاش نصور. هذه مساحه اخرى عاوتاني فيها الحوايج، وعاد من بعد غنمشي نتغدى الخضره. وتخفت عييت بزاف. المهم خليكم معايا. دابا غندخل هنا ناخذ الحوت. فيما تنجي للسوق تناخذ الحوت حيت تيكون يلا دخل وجديد. داكشي علاش غناخذ واحد شويه ديال الحوت ونرجع لكم. البنات دابا في السوق ديال الخضره ناخذ شويه ديال الخضره ومن بعد غنمشي للدار. سالات لي التقضيه صافي تقديت كلشي. سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم هنا عندنا اليوم جبت الحوت نقيته. هذا ما نقيتوش، هذا الصراحه شريته هكا. واحد السيد الجزائري تيصايبو هكا تينقيه. ايوا غندير هاد الكميه بحال هكا. الكروفيت ما غنديروش، غندير هاد لي كروفي باقي ما نقيتهمش. وهادو خليتهم هنا يتفطروا. هادو غادي ندير ليهم الإقامة ديالهم هكا، وغنديرهم في الفريغو، نستفهم في شي حاجه ونديرهم في الفريغو. هذا غنصايبو دابا. هذا تا هو غندير ليه الإقامة ديالو، غنديرو في وقيلا في العشاء. هذا غنديرو في العشاء، نقدر نديرو حتى دابا مش بحال هكا شربوله. تا هو يلا نقيته. تعجبني انا هذا الكبير، ما تعجبنيش هذاك الصغيور. ايوا وعندنا هذا تا هو يلا نقيته هكا. ودابا غنبدا ندير في الشرموله ديالي. المهم هذا الفيديو هذا غيكون مع واحد الفيديو ديال التسوق ديالي. اليوم خديت هادو جبانيات عجبوني، اورو الواحد البنات. هادو اورو الواحد زوينين، باقي ما غسلتهمش، زوينين هادو. خديت هاد البسكوط ديال القرفه كيعجب راجلي وولدي. خديت هاد الطبسيل هذا ب4 اورو زوين. هذا كاين البنات كاين في البنات اللي في ايطاليا، كاين في كازانوفا. هذا كازانوفا كاين ب4 اورو. هذا البنات دايرين ليه قلا 50% ولا 50%. يلا غسلتو هذا نحط فيه الحوت. ايوا هادشي ما كان. المهم خليكم معايا. المهم البنات هذه الشرموله راه كلشي تعرفها. الربيع، الكنجبير، التحميره، الملح، البزار، الثومه. هكا عملتها انا الثومه، درت شويه الثومه تعجبني فيه الثومه ديال هاد ديال الغبره. وعندي واحد البهارات هنا راه كاينين البنات في مرجان اللي في المغرب. راه كاينين في مرجان هكا، راه كاينين في واحد القريعات. انا خديتها بحال هكا ديال الحوت.
تجي زوينه. دابا غادي نزيد عليهم شويه زيت العود صافي، ونبدا نشرمل هذا الحوت ديالي هذا وهذا الاخر الصغير، ونرجع لكم من بعد. سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا في احوال جيده. اليوم غادي ندير لكم واحد الوصفه ديال ليكوس هادو. المهم تناخذ واحد الطنجره تنديروا فيها دروس ديال الثومه وزيت العود وتندوها على النار تسخن مزيان، عاد تنزيدوا عليهم هاد ليكوس هادو. سخن عندنا هذاك الزيت العود والثومه، كنحطوهم بحال هكا. وما خصنا حنا غير تحلوا لينا صافي تيكون مزيان، غير تحل لينا هاد ليكوس صافي، راه هكاك بغيناهم حنايا. انا البنات نقيتو، خديت معاه الثومه ديالو اللي درتها فيه كانت طيب. تقدروا هاد الماء البنات ما تلوحوش، تقدروا طيبوا فيه الريزوتو مع خيزو مع شويه نيت ديال هذا. تنظن انه سميتو بلح البحر باللغه العربيه، تنظن تيجي غير هكا تاكلوه راه تيجي بنين. انا غنزيد عليه مازال البوره، غنزيد عليه شويه البزار، شويه مليحه، وغنزيد عليه هاد ديال الحوت. هاد البهارات ديال الحوت راه موجودين البنات، هاد البهارات ديال الحوت اي سوبر مارشي راه كاينين ولاو موجودين. المهم خليكم وانا غنمشي نكمل واحد الروينه عندي ونرجع لكم من بعد. انا البنات درت فيه البصله، درت فيه سكنجبير، الملح، المهم كلشي. دابا غادي نديرو في المقله وندير عليه زيت العود ونخليه يتقلى مزيان. بعدا ندير البصله هي الاولى تطيح ليا مزيان، وغادي نوريكم تيجي رائع وبنين، وتقدروا ديروه حتى في الطاجين تيجي بنين. المهم انا غنمشي نطيبو ونرجع لكم. وما ديوهاش في الدفار يا البنات مع الشقه وتنقيه الحوت وداكشي، طاقت ليا الصباغه. المهم البنات هذه تتكون هي الطابله ديالنا. هذه واحد السلطه، هذه واحد التحليه ديال الفواكه. هنايا عندنا الزعلوق والحوت هكا، ورققتهم بشويه ديال البطاطا فريت هكا. تتكون هذه هي الطابله ديالنا العشاء. نتمنى تعجبكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.